مرحبا، السلام عليكم. كيفكم متابعين؟ إن شاء الله تمام. أهلا وسهلا فيكم من وين ما كنتوا عم تتابعوني. معكم أم بلال من مطبخ العربي في ألمانيا، واللي جديد على القناة يشترك ويفعل الجرس ليوصلوا كل وصفاتي. بنستفتح معكم الفيديو بالصلاة على النبي، وطبختنا لليوم هي اللي مسخن الرول. ومعاي صدورة فروج، معاي 3 صدورة. أنا رح استعمل صدرين وارفع صدر، بس رح احطهم كلهم سوا بالطنجرة، يعني لازم لي اياه وهو مسلوق. هلأ رح احطهم بطنجرة النينجا اسرع لي، ورح احط المطيبات نص بصلة، ورق غار، وعودين قرفة. القرفة بدي اياها تنكه صدورة الفروج. وحطيت للسرعة مي سخنة وشوية ملح، وهلأ رح سكر عليهم. حطيت الفيش، ولا تنسوا تسكروا صمام البخار. وهلأ رح حطها على الضغط. بتعرفوا انتو طرف الضغط طرف اليسار من فوق. وهلأ رح اكبس هي الكبسة وعيرت من دقايق، وهلأ بشغلها. وهلأ بينما يصيروا معي 8 دقايق رح اكرم انا البصل. عندي بصل احمر، انا بستعمل البصل الاحمر بهالوصفة اكتر من البصل الابيض، لان بصل الابيض بيطالع مي اكتر. وانا بوصفتي ما بدي البصل انه بس ان طلعت ميته بيرتخي البصل بالمقلي، لا هلا انا رح اترمه شرحات شرحات. معاي 8 بصلات وسط، بعتقد بكفوا على صدرين دجاج. وصفة اللي مسخن كتير سهلة وسريعة. أنا إذا بدي أحتار شو بدي أطبخ بعد ما أرجع من المدرسة، بعمل مسخن أو بعمل هيك وصفات كتير سريعة. بتعرفوا أنتو حتى الموظفة اللي عندها شغل بتنقي هيك شغلات سريعة، وبحبوها الأطفال كمان، لأن بتعرفوا الأطفال ما بتاكل حي الله شي عنا، بتم إلهم هيك أسلوبهم الخاص. يعني هلأ إذا الأكلة هيك طيبة وسلسة بالأكل بحبوها أكتر. وهلأ أنا حطيت زيت الزيتون، ورح حط البصل. زيت الزيتون قدر نص كاسة كبيرة، لأن زيت الزيتون بهالوصفة لا يعلى عليها. المسخن شو معنات كلمة مسخن؟ بس نقلتيها معناتها هي من فلسطين هالأكلة. وبس نقلتي فلسطين انه يعني بتشتهر بزيت الزيتون، ووصفاتها يعني كتير كتير طيبة. حتى انه اذا عملوا كعك بحطوا له زيت زيتون. اذا يعني هيك وصفات كتير سهلة وسريعة. وحطيت الملح و3 معالق كبار سماق. وهلا رح احط له انا حسب الرغبه دبس الرمان. في عالم ما بيحطوا له دبس الرمان، بس انا حسيته ما كتير حامض حطيت له دبس الرمان، بيعطي نكهه كتير طيبه. وشويه فلفل قدر معلقه، يعني كله بالتقدير بصير. وهلا رح حركن ليستوي البصل معي. وهلا خلص العيار عندي، عيار طنجرة النينجا. أنا بدي يعني إنه هي الأكلة كتير سريعة، لذلك حطيتها بطنجرة النينجا. أنتو فيكم تحطوها بالطنجرة العادية، ولا تقولوا أم بلال كتير عم تطبخي بهي الطنجرة، بدنا يعني إنه طنجرة عادية. يعني أنتو ما تواخذوني إنه هي الطنجرة حديثة، وكتير كتير عم يجيني أسئلة عليها وأنا لازم لبيهم. وهلأ بعد ما طلع البخار عنا رح نفتحها سوا. بسم الله ما شاء الله، شوفوا كيف استوى عندي. وبعد ما طالعت صدورة الفروج نسلته تنسيل وحطيته فوق البصل. بسم الله ما شاء الله، شوفوا كيف الكمية، صدرين فروج على 8 بصلات وشوية ملح. انتو الملح حسب الرغبة، بس انا حطيت له معلقة ملح. وشوفوا هلأ هذا خبز التورتيلا اللي عندي، نحن هذا بنقول له خبز تركي. هاد قسمته 4 أرباع، وهلأ رح لفه قبالكم. ورح احط بالبيركس شوية زيت زيتون حتى السفل يتأمر ويعطي هيك قوام طيب وقرمشة حلوة.
وهلأ منلفه. هلأ المسخن بيعملوه بخبز شراك، بس أنا بدي أعمله بخبز تورتيلا كمان بلاقيه كتير طيب. هلأ صراحة أنا رحت على المول ما لقيت الخبز هذا، إنه نادر لي ينزلوه عنا بالمول. قمت استعملت هذا الخبز. حتى هذا المسخن فيكن انتو تحطوه بورق، في عنا ورق مقصقص هيك دايره، وبيحطوه للمناسبات، بلفوا المسخن بقلب الورقة بعد ما تأمر وتنحط بالفرن، وبحطوه لأعياد الميلاد، انه بدال الكبة، بدال انه كتير شغلات، انه هذا سريع وسهل دغري بينعمل معاهم. وبعد ما خلصت كل الكمية دهنتها بالزيت الزيتون، بيعطي طعم كتير كتير طيبة. وهلأ رح رشه بالسماق، بيعطي منظر وحموضة كتير طيبة. هلأ هذا اختياري، ما انه اجباري يعني انه لازم تحطوه، هذا هيك كمنظر كتير حلو. وانا حميت الفرن على 200 وحطيته من فوق ومن تحت لحتى لي زهر، شفته زهر من فوق ومن تحت وصار يعطي لون ذهبي ولشلته. شوفوا كيف حبايبي، بدال البيركس طلعوا 2 عندي، لأن صدرين الفروج طلعوا 2 بيركس. وهلأ بعد ما استوى عندي ما شاء الله تبارك الرحمن، منظر بياخد العقل وببيض الوجه وطعمه بتشل شللان. هلأ رح دوق قبالكن وتشوفوها. طبعا الصوص جنبه بيتاكل يا دبس الرمان يا اما بحط انا طراطور، والطراطور عبارة عن 2 معلقتين لبن و3 معالق طحينة ورشة ملح وعصير ليمون وسناية توم، وبحركم مع بعض ليصير قوامهم كريمي. وبسم الله ما شاء الله طعمه بتشل شللان، يا ريت تجربوها وتذوقوها. وهلأ رح دوق قبالكن وشوفوا كيف مدعومة بالحشي ما شاء الله. هلأ المسخن بصير نوعين، نوع خبز فوق بعضه، طبعا الخبز لازم أنا أخبزه لأنه مثل خبز شراك وبحطه فوق بعضه، يا أما بدي أعمله هيك رولات. وهي كانت وصفتنا لليوم، إن شاء الله تكون نالت إعجابكم، ولا تنسوني من اللايك والشير لأصدقائكم، ويلي جديد على القناة يشترك ويفعل الجرس ليوصلوا كل وصفاتي. وكانت معكم ام بلال من مطبخ العربي في ألمانيا، والسلام عليكم ورحمة الله.